بتمر علينا فترات في حياتنا من كتر الخنقة اللي احنا عايشينها. بنبقى حاسين ان احنا في صحراء كبيرة قوي، والشمس اللي فيها حامية جدا، وما فيهاش نقطة مية واحدة توحد ربنا تروينا. بنبقى مرينا بظروف كتيرة قوي كسرت جوانا معالم كبيرة، فرحة، شغف، الإحساس بمتعة أي شيء كمان. كل ده بيروح مننا. الأيام بقت شبه بعضها والأحداث هي. ما بقتش قادر ادخل في نقاش او جدال مع اي حد مرهق، وحاسس اني ناطط من الدور ال11 مع اني ما بعملش اي مجهود. بس بيبقى من جوايا نفسي ربنا يبعتلي اي حاجة تفرحني، اي حاجة تعوض صبري، اي حاجة تعيشني كده، تحسسني فعلا اني عايش، اني موجود، اني مش بس عبارة عن آلة بتتحرك. ربنا بيبعتلك فعلا حاجة في حياتك، بتبقى حواليك، بس انت بتبقى خلاص مش قادر تحس اصلا بفرحة اي شيء، او بيبقى من جواك حاسس ان الحاجة دي هتروح زي اي حاجة في حياتك، هتختفي وهتمشي ومش هيبقى ليها اي وجود في حياتي. عادي زي ما انا متعود، هتاخد وقتها وهتروح. وقتها؟ انتي قلتي وقت. قلت وقت. ليه؟ في ايه؟ وقت يعني اسم ربنا المقيت. تصدق فعلا؟ المقيت، الاسم العظيم قوي اللي بيدل على ان كل حاجة في حياتنا ليها وقت، ان الصبر اللي بنصبره ده ليه وقت وهيخلص، وربنا هيبعت لنا عوضنا او الجايزة عن الصبر اللي احنا صبرناه ده. في الوقت اللي انت حاسس فيه ان خلاص انا كده مفيش حاجة هتفرحني في حياتي، او مفيش عوض هيجي ويعوضني على اللي انا عشته اصلا، بتبقى فقدت الامل ويأست، وما تعرفش ربنا مخبيلك ايه في الوقت اللي هو كاتبهولك، والعوض اللي انت كنت مستنيه وفي نفس الوقت هو حواليك وانت مش شايفه ومستقل بيه. لما جه الوقت المناسب ما بقاش عوض، ده بقى عوضين. نقطة المية اللي انت كنت مستنيها بقت سحابة مطرة هتكفيك وترويك وتعيشك حياتك كلها مبسوطة. اعرف ان رب الخير لا يأتي إلا بالخير.